بلونها الأصفر العسلي ورائحتها الزكية تجذب زلابية بوفاريك الزبائن بكثرة، خاصة خلال شهر رمضان المبارك. فما سر شهرتها المحلية والوطنية والممتدة إلى خارج الوطن؟ نتعرف على ذلك مع بعض. المكان تعمه رائحة زلابية بوفاريك، فالمار من هنا يتوقف مباشرة عند إحدى المحلات. وما يلفت الانتباه معظم السيارات المركونة ترقيمها من خارج الولاية. السلام عليكم، منين جيتنا؟ من قسنطينة. من قسنطينة، الله يبارك. علاش جيت لهنايا؟ الشربات وزلابيه تاع بوفاريك، هذه رمضان هكا لازم. زلابية بوفاريك، يعني حتى لقسنطينة وصلتكم؟ من قسنطينة هنا هكا ما عندك واش دير جينا، هذه هي. يعني تحبها من بكري؟ من بكري، ça fait longtemps. رمضان هكا لازم، حنا لازمنا الزلابيه في الطابله لازم خويا. اصلك منين؟ من عنابه، انا عنابيه. وهنايا واش راك دير في بوفاريك؟ جيت عشان الزلابيه هاي. واش رايك في الزلابيه تاع بوفاريك؟ هايلة ما شاء الله، هي والشربات قالوا لي شقيت على اجلها. انا عندي في d'origine ادهم بوفاريك على جال الزلابيه. علاش تحبها بوفاريك؟ من بكري، من جدودنا يحبوا بوفاريك. ما شاء الله ما شاء الله، هايلة، نعمه كبيرة من المسيله. انا جاي من الغرب الجزائري. من الغرب، من المعسكر بالذات. المعسكر. ايه. واش رايك يعني؟ والله مازال ما حتى نفطروا نذوقوها، قالوا لنا زلابيه تاع بوفاريك. لا لا ما شاء الله، مشلف مشلف، لا لا ما شاء الله ربي يبارك. احنا عندنا يقولوا زلابيه بوفاريك زلابيه، يعني جينا ندوها من المصدر. انت؟ الجلفه. الجلفه، واش جيت دير بوفاريك؟ عجبتني الزلابيه تاع بوفاريك. كنا نجو نذوقوا شوية الزلابيه وندوا شوية شربات. الطوابير لا تتوقف أمام المحلات، فنكهة هذه الزلابية تجذبك، والتي يضاف لها أحيانا بعض الديكورات. زلابية بوفاريك معروفة، عندك 58 ولاية من كل بلاد يجوا في الفطار ولا في رمضان ولا في شعبان، وعندها الخصوصية تاعها في رمضان. 58 ولاية تدخل بوفاريك باش تدي زلابية. ملي كان زاقة تاع رب الله يبارك وكاع بوفاريك toujours في رمضان نخوة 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 منه ومن واش تعيش واش يعيشوا من بوفاريك بزاف. واش السر تاعها؟ زلابية هذه السر تاعها شوف السر تاعها les anciens اللي خدموا عندها السر تاعها اللي هو الحسيله، العجين كاع يخدموا الحسيله هي الصح. تعرف تخدم حسيله تخدم زلابيه، ما تخدمش الحسيله ما تعرفش تخدم زلابيه. من الشرق إلى الغرب ومن الشمال إلى الجنوب، لذة هذه الزلابية بلغ صداها ربوع الوطن وجذبتهم إلى بوفاريك.